إيران حيرانة، ماذا تفعل لبوتين؟ أو ربما ماذا تفعل به؟ مع اتضاح ملامح انخراط طهران بحرب أوكرانيا لجانب روسيا أكثر وأكثر إثر انكشاف صفقة تقديم نظام خامنئي طائرات مسيرة متطورة لجيش بوتين ليذهب مدارج الريح، كلما فعلته وبرعت أن تفعله دائما إيران برفض كل ما يمكن رفضه وصياغة مصطلحات الضد، لأنها لطالما كانت ضد حرب روسيا على أوكرانيا، وبالوقت ذاته ضد العقوبات الغربية على موسكو وتوسع الناتو شرقا. وهي لم تعلن وقوفها مع روسيا لأنها على يقين أن هذا كفيل بشرعنة حرب مستقبلية ضدها منطلقه ضرب برنامجها النووي، كما أنها لن تترك روسيا حليفتها الاستراتيجية تخوض إحدى معاركها الكبرى وحيدة، خاصة وأن وقف توسع الناتو شرقا أولوية استراتيجية لأمن إيران القومي وتموضعها الجيوسياسي، كما هو حال روسيا التي ربما حضر رئيسها فلاديمير بوتين إلى إيران لأكثر من بحث الملف السوري ولقاء زعيمي تركيا رجب طيب أردوغان وإيران إبراهيم رئيسي، بل يبلور تحالفا من نوع آخر يرد على محاولة أمريكية لبناء ناتو عربي إسرائيلي فشل بايدن بتحقيقه على الفور خلال جولته بين إسرائيل والسعودية مؤخرا. لكن الفرحة الإيرانية بفشل بايدن لم تتم مع إعلان رئيس أركان الجيش الإسرائيلي أفيف كوخافي أن أولوية بلاده باتت الاستعداد لعمل عسكري ضد برنامج إيران النووي، قبل أن يكشف عن وضع خطط وتخصيص موارد والسعي للحصول على أسلحة تحضيرا لضرب إيران التي يبدو أنه لن يكون لها ملاذ آمن بعد الآن إلا مزيدا من الانخراط المكشوف بحلف بوتين مقابل اتفاقية دفاعية مع موسكو تضمن وقوفها معها حال وقعت حرب أمريكا وإسرائيل ضدها. مسيرات بحجم حرب. في وقت كانت تحاول فيه إيران إظهار عدم وقوفها لجانب روسيا بحربها على أوكرانيا، جاءت صور من الفضاء التقطتها الولايات المتحدة لتؤكد عزم إيران تزويد روسيا بعدة مئات من الطائرات المسيرة، قبل أن تعود واشنطن لتعلن معلومات أخرى مفادها أن مسؤولين من روسيا زاروا مطارا في إيران مرتين على الأقل لتفقد طائرات مسيرة ذات قدرات هجومية تمهيدا لشحنها لروسيا لاستخدامها في حربها ضد أوكرانيا. ورغم نفي إيران لأوكرانيا مباشرة الاتهامات الأمريكية، إلا أن كييف باتت على يقين أن روسيا بحاجة لسرب مسيرات جديدة في ظل نقص ترسانتها من هذه المسيرات في وقت تتفوق أوكرانيا به بعد الحصول على طائرات بيرقدار التركية المسيرة. كما أن أمريكا وكل الغرب يدرك أن حقيقة زيارة بوتين لإيران الرد على زيارة بايدن ولتعزيز وربما زيادة النفوذ الذي اكتسبته روسيا عبر سنوات من التدخل في الشرق الأوسط، بينما قلصت الولايات المتحدة وجودها فيه، ما يعني توجها بوتينيا لا رجعة فيه لتعزيز علاقة موسكو وإيران على اعتبارها اليوم العدو الثاني للولايات المتحدة بعد روسيا، ما سيعمق بالتأكيد الشراكة العسكرية والتجارية والسياسية. ويبدو أن من أهم صفقات هذه الشراكة اليوم اعتماد روسيا على إيران لتعويض النقص الكبير بالمسيرات إثر حربها المستمرة على أوكرانيا منذ أكثر من 4 أشهر، خاصة وأن طهران تمتلك نظاما قويا ومتنوعا من المسيرات، كونها موردا رئيسا للدرون منذ عقود، جراء عجزها عن استيراد طائرات حربية أو بنائها بسبب العقوبات الغربية المفروضة عليها، ما دفع طهران لتطوير قوة جوية قوامها المسيرات التي تزود بها ميليشياتها بحزب الله اللبناني والحوثيين في اليمن. كما تصدر طهران المسيرات إلى فنزويلا والإكوادور وبعض الدول الصديقة لها في إفريقيا وآسيا، وتتدرج طائرات إيران المسيرة من النماذج التكتيكية التي تطلق يدويا إلى الكبيرة التي يصل مداها إلى آلاف الأميال وتحمل ذخائر فتاكة والقادرة على إطلاق الصواريخ مثل مهاجر 6 وشاهد 129. وبحسب تقارير غربية ستكون مهام المسيرات الإيرانية
العثور على قاذفات الصواريخ المتنقلة هيمارس التي حصلت عليها أوكرانيا من الولايات المتحدة وتدميرها، إضافة لتدمير الأنظمة الدفاعية الأوكرانية. ومن المتوقع أيضا أن تزود إيران روسيا بطائرات مسيرة خفية تم نسخها من درون أمريكية خفية من طراز إيركا 170 سنتينل تحطمت في إيران عام 2011. كما أن إيران يمكن أن تزود روسيا بمسيرات مطورة لم تعلن عنها قبلا، بينها ما قد ينفذ كمائن أو يجمع معلومات استخباراتية. وأنت برأيك، هل ستعزز زيارة بوتين من انخراط إيران بحرب روسيا وأوكرانيا؟